السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصدقاء من درجة تالتة. يا صباح الفل عليكم. أخباركم إيه؟ يا رب تكونوا كويسين. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد ابن عبد الله. نبدأ حلقتنا النهاردة. حلقة مش طويلة، مش هطول عليكم. قبل ما نبدأ الحلقة بس ما تنسوش الاشتراك في القناة وتعملوا لي سبسكرايب ولايك بقى وشير والكلام الجميل ده. بسم الله. عندي خبرين النهاردة، خبرين بصراحة يعني ما بعد القمة. ما بعد القمة انتوا عارفين بقى طبعا كل فريق اللي بيكسب لو عنده شوية مشاكل بتختفي، لو بيخسر شوية المشاكل اللي كانت مختفية بتظهر. طيب، في خبرين كده لفتوا نظر الواحد النهاردة وامبارح. ايه هما؟ كابتن حمادة عبد اللطيف نجم نادي الزمالك، وطبعا في مننا كتير قوي ما يعرفش مين هو حمادة عبد اللطيف. حمادة عبد اللطيف باختصار كان لاعب في نادي الزمالك، كان لاعب مهاري جدا جدا، كان لاعب كويس جدا جدا. انا عن نفسي ما حضرتوش، ولكن شفت له بعض الفيديوهات من بعد ما انتشر اليومين اللي فاتوا دول. قلت اشوف مين هو حمادة عبد اللطيف. لقيته واحد من رموز نادي الزمالك الكبار جدا جدا جدا. طبعا الراجل كبر، ولكن ما كبرش في السن وخرف يعني، لا هو كبر اللي هو مثلا عدى ال50 الكلام دوت يعني. طيب، كانوا مستضيفينه وبيتكلم على نادي الزمالك. بيتكلم على ايه بقى نادي الزمالك؟ بيتكلم على موضوع المظلومية، ان الزمالك دايما مظلوم، ان الزمالك دايما ما بياخدش حقه. هو قال لا، انتوا ليه معيشيننا في المظلومية دي؟ ليه دايما بتقولوا ان الزمالك ما بياخدش حقه؟ ليه دايما بتقولوا ان الجماهير مش واخده حقها؟ ليه دايما ليه دايما ليه دايما على الرغم لما الزمالك بيكسب بتقولوا احنا كسبنا بمجهودنا، وكسبنا بلعبنا، وكسبنا بعرقنا، وكسبنا بكل الكلام الجميل ده؟ كل الناس انتقدته، وكل الناس بتقول ازاي تقول كده الزملكاويه؟ ازاي تقول كده؟ وازاي تتكلم على نادي الزمالك كده؟ نادي الزمالك مظلوم، نادي الزمالك. هما دايما عايشين في الحته دي. احنا قلنا لهم دايما ان انتوا بتدعوا المظلوميه، قالوا لا. اهو طلع واحد من جمهور نادي الزمالك نفسه وقال ان الزملكاويه بيدعوا المظلوميه عشان مش عارفين يكسبوا، فيغطوا على الكلام دوت بايه؟ ان احنا مظلومين، الحكام ضدنا، ان احنا ما بناخدش حقنا، ان اللعيبه مظلومه، ان النادي مظلوم، ان الدوله ضده، ان مجالس الادارات بتتشال لما بيلاقوا الزمالك بيقف على رجليه، مش عارف الكلام ده كله. بعدها طلع مين؟ بعدها بيوم على طول طلع الكابتن احمد عفيفي. طبعا كلنا عارفين مين هو الكابتن عفيفي. طيب، طلع اتكلم وانتقد الكابتن حمادة عبد اللطيف بايه بقى؟ دايما هو بيعمل حاجة كده احنا بناخد بالنا منها، ان هو بيلعب على وتر الجمهور. والله بجد، يعني دايما بيلعب على وتر الجمهور عشان عارف ان الجمهور هو اللي واقف في ظهره، مش مجلس الإدارة مثلا، مش حد بعينه، لا، الجمهور ككل، جمهور نادي الزمالك يلعب على الوتر ده. الجمهور يحس ان هو بيتكلم لصالحهم، يقوموا هما ايه؟ مطبلين له على طول. عشان كده هو موجود على الساحة لحد النهاردة. ليه؟ انا معرفش. مش عايز يتكلم ويقول اللي الكباتن بتاعت نادي الزمالك القدامى اللي بيفهموا كورة يقول الكلام ده. مش عايز يقوله، مش عايز يقوله نهائي. هم طلعوا وقالوا الكلام ده. هو ليه بقى بينتقدهم؟ ليه بيقول لا انتوا غلط، لا انتوا كلامكم مش صح؟ انت عايز تكون انت اللي كلامك صح؟ يعني انت عايز كلامك انت اللي يكون مصدق والناس ديت لا؟ الناس دي عملت تاريخ، الناس دي عملت تاريخ في نادي الزمالك وطلعوا بيقولوا الحقيقة. انت ليه بتقول لهم لا؟ انت مين جنبهم؟ يعني انت كصحفي او محلل مين جنب الناس دي؟ ولا اي حاجه، مع احترامي ليه طبعا، مع احترامي لكل اللي بيسمعوه، ولكن احمد عفيفي جنب الناس دي ولا حاجه. ناس كتير قوي طلعت وانتقدت نادي الزمالك في الحته دي، في النقطه دي، المظلوميه. ليه المظلوميه؟
ليه نطلع ونقول احنا مظلومين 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 مظلومين؟ ليه هتاخدوا حق مش حقكم؟ ما انتوا ياما خدتوا حق مش حقكم. هتقولوا اصل الاهلي الحكام بتساعده. الاتنين استفادوا. طلع الكابتن حماد عبد اللطيف وقال لك يعني كل البطولات دي بالحكام، ان كان دوري، ان كان كاس، ان كان افريقيا، ان كان كل ده بالحكام. طب ما الزمالك كسب بطولات، ها تبقى بالحكام ولا مش بالحكام؟ طب اشمعنى كسبوا الزمالك وما كسبوش الاهلي؟ يعني الزمالك خد 14 دوري، الاهلي واخد كذا دوري، اشمعنى ادوهم للنزل؟ لو عايزين بقى يساعدوا الاهلي فهيدوله الدوري كله، وهيدوله الكاس كله، وهيدوله افريقيا كلها. طب جوه مصر ماشي، طب وافريقيا؟ ها هتقول اصل الاتحاد الافريقي هنا في مصر، ايه المشكله؟ طب ما انتوا معانا في مصر، وانتوا قاعدين في موزمبيق، ما انتوا جوه مصر. حاله من الهرج ومن المرج من بعد الماتش. يعني الاهلي يتغلب ماتش الزمالك عادي خالص ولا كأننا عملنا اي حاجه، لكن الزمالك يتغلب من الاهلي بتلاقي كوارث ظهرت، كوارث ظهرت. ربنا يديمها عليكم دايما. كده خلاص خلصنا. انا قلت بس ايه، اطلع اقول الخبرين، يمكن الناس تحس على دمها شوية، ولكن برضو اللي هيفضل هو اللي هيفضل. طولت عليكم، اشوفكم على خير. زي ما قلت لكم ما تنسوش الاشتراك، ما تنسوش الشير. تصبحوا على الف خير.